هلا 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 يا مرحبا. كيفكم يا جماعة؟ أخباركم طيبين؟ يا نحنا طيبين كويس سيلك بايزوي كمل لكم دحنا ديهم أنا سلام اللهم مسكن صبا لكم دحنا أيام كنت أنا سلام صبا أنزل لكم صبا سلام صبا قلت له لي معكم متصفيات هاي دخل متقل ما عند سين يوتيوب سي قالتات بزح السوات سي يوتيوب كفاتو زلو حالو مالتي يوتيوب مفات صبا يوم يخفل يوم أو يخفل يوم بزحت ونعي تخفيل كده خلك انت حتى لي اخن اول تخفيل امخفال مفهم ماسقن ايفهم مسنا تملكات بزح سلازيلا تملكات زي حاليكا يوتيوب اي خفلكا حزر بزاله تملكات اندحر حاليكا تنسخات صفحة فيديو زري سبتليو يوتيوب كا يخفلكا مالتي نحس زي بالكا خمس نحنا في إلك أزاز مزاز تخيل خاء عاي خفلك مالتي عاوز ساعة زخاني تم صبات تم نعها نسخة حد نقدر تم تصمو زخان نقدر مش الله أنا زم صحجي نورمال بقى أزقات أما نقرات خكلي يا زم أنا زر مرجع مالتي عاوز ساعة زقين أتي سب أتي عاوز حسب عاوز أمن تايزو عن وسيلكم أو قم نقدر زلوا نقدر عاتي سلا زيري أمن تايدا عم مصراف عمورات زناشو like قالت هذا مش اللي بقى كابه لخاوص عينا جرا هو ما عينتكم كريز اللي تزي بقى مش الله بقى عند عينك هم وين كاخد تقرب يزللك هتسمع مالتي بزحتهم كرمينا زنور حدا سبات صبوا صراحة تمحيزهم قربوا زنور مخردي قالت لبا ما تسوات بايزوي أمنا هاتومون نيشتي لا تخطري أن حمود حد سبسي سالة جقلي يقولفو عميدا أكل عدمن لك عند عدهم دي عامة لو أنا زفلت أنت تعرفت مالتي أو تيك توك يكون أو زخاني يكون مالتي أو أن أقرأ دخل بك أقرأ دخل يوم سخطلوا ترى نخبر خسري حجة خطر نخطرك ويلك على الصحاب زي بقى حدا رجر بسيوده حجنا أولت أنا كنت حدا لو مش ناولت حما أنا صار حسن حجي حما يسرع الله أعتقد بيجي خانده قدر في قال كومنت تصفر لي أخا عقد أمفتي فيديو مالتي عم تعبيلك خمزي بالسباس متصررة في قال متحررة أقل تصبق يكون درر ليكم برخصري كم غيره تزمت سجن أنا نحنت متصابيله زي أخر ربيله أنت خمسة اللي خي أنت تدي خي أنت جلتها زي خمسة زي خمسة إيه مسوقو أجوخ بريا أجوخي يجيب بقى كم زي أجرم يتاو أخا مالتي نتصرفتها مسكها خاني زخان نجرك ويك تحبس كهريك كسحة وشيء دلي حريكات ناديرك قلتها في تدلي ويك أتحدى عند زلتك أجاد أم كأسيلة خرّ إلك فيديو تخيل خام ناتك هي والتاريخ زخان نجر سيلا مشان زخان نجر هي والتاريخ كم تقبل كالزي مسيحة زرقف تقبل كالدم كأ يشتي معلتي أجخ حدا معلت حنايتا فيديو طرح أجخ يلوم شاحي بخا زلت جايس زحلا في أمه عم عطوهم في مسينا بزلت أنا فيديو زي يتي بزخفت كله عادي كده صراحة اللي يتوانا على ما عادي كده صراحة اللي تخيلوا أنه زعت خينا صراحة اللي لنير يتزاير قد زي ورد أخينه جنا يسر أنا من صراحة خلنا جري لا سيلا ما يبقى عليه زلنا جرس خلنا جرس جنا يسر خل تصفار أملاك كسر حيلة تصفى قبل تصفى جر ما كسر حيلة تصفى يقرص سقونا يقولون أفتنا يمتصرف أفتي زي اللي نجارات كلام سيخاو زي مسك كلام خارج لقى أي كوموداتي زي اللي تزوي جينا أنا صراحة سي صباح يكون نزرع تابيدة تريوقع حما أنا جرك سر خلاها حما أنا جرك تزارب كلها خدنا يلومي أبينا بيني جوزح تقمع دي خا هرديكم دي بس اللي كأول عنا دي ذكر
ولا أبزي مفلات كندي قالتات حد سوات اللخل زي يدل نجارات أي تسرحة زي يدل نجارات أي تزارع برخصر أي صراحة زيات مزجاوي كيمو صبا يكون بايزوي ميسكن كأخذ لك تدلي بتلي يحواتنا أبسد زلنا أزام أب محبرة ميدا حد فيه مسك باص خلو نتحدى لا دقفان نتحدى مصداف قالتات أي واتس أنني برخصري مجمريا ريخا مفرادي صبو ريخا مفراد صبو بايزوي ري يبيلك كتفرد لك برخصري كاصل خايا قريتها قال أي سرحني أنا هقولس سيكا بقى بالكم تصرح بدحر كأ أنا سيقولوا دقاقي بو سيقولوا جيجا سرح سوي أنا خمسة أجر أنا خيسز حزنبر حالي معك قال زقاقة سب من معي مسلنا مالتي ما قال سهات اللخل عاوزي نهات كن عاوزي سرح خل عاوزي سرح خل مالتي قدم سي ولد استيولو مسقرا وطول دستو أي سوسي صح عاخ حويس زعرق كيلن حالو لو يتبلي له خان حالتي ترديكم دي لبا ولا ريهم يتلكا جيجا نحنا صح خن عرق نعاخ حويس زعرق كيلن يقول لبا ولا ريها خم يتلكا كم تسريوهم تنايز جزيه زولا سب تخوينا خايا قومي يبايزوي أما عبزي قداينا أتينا طولات أين بل عبزي قداينا تخيلنا نعرق تذكي إنها أقصاد حق صوت صغينا سمعتي عبز ساعات ما سق إلك تسمع جايس سق إلك سمع ما الفراد غيرك هاي تايتنا الفرد هاي الفرد ندام الصراحة جايس ندام سيلا ندام كم نقول وي سق مال سق زم تورق نوم في لهم حال إلك أخطر يا خلا هذا يكون هتعلم مال ويجي سق طعم تلقاه جزاء دايلا يعلم شو مريهم ولا خست خمس جرا إيه قلت كاسيا إيه وعتن أفضل لهم كعبة اللي حدش أنا خلنا قدرت تنزل اللي مالتي قمنا قرمت تعزازبين بتلي أجايش كون كن سعر عرب نزل لهم كنت عم سنة صراحة صاروا عم نزل لهم أجايش خل نسخات كن عبزيك ولا قمنا قرب اللي بيزنا قرقل أنا بتفكر تي فيسبوك تقوم بدل خابز عملت سيان لك أي كومنتي صحف قالتها قدمي أنا صحفني يا زخاني يكون بقى ستي حبس ما أبي لي بقى زوجتني يا كنت أعرف صار كريه له الله سك حيل زوجتني يا عاوز ساعة تزقل بقى حد ما قال يصحف له مالتي أفت قدم سرح سينا بقى أنا بسرح دفع فاز اللي راوز جزقل بقى أتونا على الفجالة حج تايد خد لي بتلي حدش زلخن حواتي مالتي حدش زلخن أب زي توكل نجار سيل كن عادي خمسة صحفة قال أو واي كأو خاسي نجار يزولك نبارات اللي أبصع العرب نبارات زخانة خندتنا هات كن زخانة خمانت بالصراف ديجو وإلا كمان أصلي من شاوريس كندو سيء خلا وحدش نجار قدفع صب أيقونة أنا حنتني رابزي فيسبوك صفر عقاشة خلط عمل سريحة اندعي بقى تخون زنورة في فيسبوك مالتي دعلي بقى بزح عمت نبارات مسنيرة أما نقول بزحات أقول لك يجوا لما نقص بايزة ما نقصت حيزة خيرة مصر قعوة لا ترى قاقعة جايش مسلا نقر جايش مسلا أتي خن بقى صحيح كن ساعة ساعة خندي كم دستخن زنا بلاني هي وتكن عاب كاري نقرت أول الله جن أي تبلا وبالتالي عاب نايس هي وت مالتي عاب زي ملكتك قولي إخن زخنا نقر سو موز إخن هركن كله من نشاو كم زعينة قالتها أي نعخت كنا يملكتك كنا سق بلا سق كن رأيها سق كن سمع تردي كندي كم سم نسخات نسويهم صاحت حدا خقط مله خلهم ما عن طبقنا عخات كن قط مكين حد دخلهم كم زي أي جن تزي فتين كايخة كومي يمك حكا يمه متخيل كم بتلاقيها شو زلخن مالتي سق كن سرحة خاي صبو ما عن طبقنا يتسرحة صح زخنا ونقر كتور أخذ ما نمسو زحالي الكلين السيد ولد كنت على حجته تحيزة خيدا بزح حساب السيد بقى عدا أتيا مالتي بزح حد بايزو يزيد حزة وما جايش خون كرسي ترى قاقع رجع ولا تنبرات كندي عام السريحين كندي تبزوز ولا حدش تمسي خن كندو زارب كندو مسي خن افتخم ما تصحبوا أو بتصرفتها من نشاو كم زت أني سيدي قال لي لحن تخت زارب تأجمعت مسأت أتلاقي تأجله جاش يا خلنا براتكم أيوة ما هناك تصقم يفضل حدش تكون كده بدافع حوالي دفعي نوري حمام تطبقون عايز صحافة كمان تخلك كني دلي سسماي ساسكاي كأبورنا